شيف ترسم وصار بالقلب معلوم، وهلت من العبرة غرايب دموعي، وين الجهام اللي بك العام مردوم، وضعون مع قدوة سلفات زوعي، الأربع اللي مزينه كل مضيوم، وأهل الرماح مضفرين الدروعي، راحوا لنا عدوان وحنا لهم قوم، عقبة تفرق لهم رجوعي، أشوف النزل منور والدنيا بهجة وفرح. يا هلا يا هلا يا هلا بعمر دميه، يا هلا امتعك، يا هلا بسكوت، يا هلا بزيزان، يا هلا يا هلا يا حليل عمي داب، يا حليل يا هلا بالغالي. هلا بيك يا مرجانة، شلونك؟ الحمد لله فرحانة بعودتك. يا هلا يا هلا بعروستنا سكوت، أزهرت رياضة الجوف بلفتك. حي الله يا مرجانة. أنا قلت لعمي عمير إنه عمي عقيل غير يسلم ويعاود بميثة، وهذا هو الحمد لله سلم وعاود بميثة وسكوت وتع. قم من هنا يا ولد، قم انقلع على هونك يا عرار، على هونك يا ولد العم، وش بلاك انت؟ سد اسمك وخلش بالمحرم. ايش صار بك؟ وكل الله يا رجل. ايه انت مبسوطه فرحانه ها؟ يوم انك سلمت انت ورجالك واخواتك سلمن وما قتلتهن ولا صار بيهن شيء، ليه ما افرح؟ عز الله من حقي افرح. يا الله ليتهم ما حد سلم، ليت الموت يقش الجميع. يا عرار يا هداك الله، ما يكفي انك عطيته من عمك، ما يكفي انه جال بيتك وحط ايده على زادك وقال لك انا محتاج لك يا خميثة، وشهدوا عليك عربان حايل اللي ضافوه بانك وعدت وصنت الوعد. والله ما ادري وش اللي زعلك. ها قلت المرشود؟ قلت يا عمي، ويقول انه مريض وما يقدر يجي لك. مرشود كذوب، ما هو مريض، جبان يخاف على روحه. رفك استرجع الحصان. حاضر يا عمي. يا عرار بديواني قهوه جديده، تراها احسن قهوتك، تعال اشرب منها. لا تفرح كثير يا عميرة، ربع خوش لابد ما طولهم، ولو انهم ببطن الحوت وبوسط البحر. وسكوت لا يمكن تكون لاخوش عقيل وانا حي بهالدنيا. الف مبروك يا سكوت. باكر نقيم الافراح وتم جيزتك على عقيل بن عمك باذن الله. هذا اليوم اللي كنت انتظره من زمان يا سكوت. ودي زغرد، ودي ملي الدنيا زغاريد، بس خبي زغاريدك الفرج. هلا هلا عروس عقيل. صباح الخير. عجايب
أشوفك ما أنت فرحانة واليوم عرسك. هو أنا سبية؟ يقضون ويبيعون ويشترون بي من غير ما حد منهم يقول لي وش رايك يا سكوت؟ تشافي بنت عمير وعقيل وميثة بمري ويحددون يوم العرس من غير شوري، من غير كلمة واحدة أقولها، وأنا مالي شور. حتى لو كنت أحب عقيل وهو يحبني، مفروض يسألوني وش رايك يا سكوت؟ وأنا سبية حتى يتجوزني عقيل من غير سياق، من غير جهاز يليق ببنت الشيوخ وبيخت عرار. القوة يا مرشود. هلا هلا أخو ميثة، هلا وحيا الله. وش تساوي؟ حبال البيار مقطعة والرعيان ما هي قادرة تنشل المي. كان خذيتهم للصانع مطر يسويهم. الصانع مطر يده توج وما هو قادر يسوي شيء. ليتك تشوف إنه صانع غير ويقضي حوايجنا. لا لا، مطر ما يتبدل. ميت الغدير قليلة، ترى الحلال يعطش ما لقينا مورد آخر بالعجل. زين، باليومين اللافيات رحيل يم الماء. من خابر ميه قريبة غير مية الجو؟ إيه يا مرشود، الجو هناك نكون قريبين من قرايبنا. قرايبنا؟ قصدك عمير وعقيل؟ وبي غيرهم يا مرشود. يوم الله جابك هلو هلو يا هلو يا هلو يا هلو يا ابن عيه رد النقيه عقل مبروك الصبيه هلو هلو يا هلو. أقول يا مطر، عمرك جيت يم الجوف؟ ايه كثير. تعرفها زين؟ ايه اعرفها. ليه تسأل؟ بأي جهة تجي من منزلنا هذا؟ ايه تجي شرق، يعني مسافة نص نهار مشي. زين، هذا اللي اريده. بس اقول انت ليه تسأل؟ ما هو شغلك؟ اسمع، عم عرار منبه ما حدا من العرب يبعد عن البيوت. انت تسكت وبس، قلت لك ما هو شغلك. اي بالله يا ميثا. صباح الخير يا عمي. صباح الخير يا عمي. صباح الخير. صباح الخير يا مرجان. العريس للحين نايم؟ لا يا عمي، صحى من الفجر. تريد انادي؟ لله، خله مع عروسه، هذا اول صباح له مع العروس. سكوت، الديوان ما بيها حد غير عمير وميثة. قوم نصبح عليهم ونتقهوى معهم. ما اريد، ودي ابقى لوحدي هان. روح انت. زين، ادزلك مرجانة تقعد معك. سميحان، يا سميحان. عقيل، سميحان مو هان، أرسلته بغرض. صبحك الله بالخير. صباح الخير يا عقيل. صبحكم الله بالخير جميع. وش علومك يا أخوي؟ عساك مرتاح ومتهني. مليح. وش رايك ترافقني ودي اروح عند السلطان مارد؟
لا يا أخوي روح لحالك، أنا ودي أروح يم الرعيان، يقولوا إنه البير قرب يخلص من الماء. لله يا أخوي، الماء واجد، الحلال يرد على كل بيرى الجوف. يلا معي يلا نروح نقضي النهار عند السلطان مارد. خلوه يا عمير خلوه، عقيل عريس ولزوم يظل جنب العروسة اليوم. ميثا خليك مع سكوت، خليك معها. زين يا عمير. يشوفك لابس، وين عفلاح الله؟ ودي اروح يم الجوف اشري شوية اغراض للعيال. عجايب، انت نسيت وش قلت للعرب؟ انا نبهت على الجميع ما احد يصلها. اي ولمتى يعني؟ لما نغزع مير عقبها رح على حايل، مو هو على الجيف وبس. يا عرار وش جرى لعقلك؟ انت عطيت اخواتك الثنتين وللحين بدك تغزيه؟ عقلي بطل يفهم عليك. قولي يا عمتي خير، وش هو السر اللي مخلي سكوت حزينة والهم بقلبها؟ والله ما ادري يا عمتي، اشوفها تسولف قليل مع اهل البيت جميع الا مع عمي عقيل، حين ما يحكيها تسكت وما تحكي. حالها محيرني، ما ادري وش اللي مزعلها. هذا اكثر من جمعتين مرن على جيزتها وهي حزينة ومكدرة. عمي عقيل ما يزعل أحد، شلون يزعل سكوت وهو يحبها ويريدها وهي تحبه وتريده وبعدهم عرسان؟ أنا متعجبة بأمرها، حين ما أحكي لها عن عقيل تسكت وتغير سالفة، تكون انصابت بالعين. أقول يا مرجانة. إيه يا عمتي؟ إن سألش عقيل لا تقوليله إنه ما تحكي لحاله، قليله إنها ساكتة مع الجميع، فهمتي؟ زين يا عمتي مثل ما تريدين. زين. غريب، أنت ما تدري للحين وش تسولف عنك عربان الجوف وعن حرمتك؟ وش يقولون يا ردت؟ يقولون والله يمكن انت ما تريدك حرمتك، لا تعلي لك فراش، لا تحكي معك، لا تضحك كما الخرسه، لا سالفه لا حديث، وش بلاها؟ الناس ما همهم غير الهرج الفاضي، وش لهم بيني وبين حرمتي؟ كل واحد عنده كلمه يضبها بثمه، ما اريد اسمع هالهرج لا منك ولا من غيرك. يا اخوي عقيل لولا محبتي لك ما صرحتك. سامحني يا اخوي. سمحان. يا خير يا عمي. تندل الخرايب الشرقية؟ أندلها يا عمي، بس وش لك فيها؟ هذه كلها فاعي وحنشان، والعوض بالله يا عمي. تخاف منها يا سمحان؟ أنت تعرفني زين يا عمي، أنا ما خاف غير من الله يا عمي. والنعم بالله. أسمع يا سمحان، أريد منك تروح الخرايب تشوف حنيش أو حيح، تقتله وتحطه بمزودة وتلفي لهان من غير ما حد يعرف. حنيشة وحية؟ وش لك بيها يا عمي؟ انت بسمع عليك، ساوي اللي قلت لك عليه. حاضر يا عمي، مثل ما تريد. اسمع، وانت معاود قول للعرب انه حنا باكر رحيل. رحيل؟ وين على فلاح الله يا عمي؟ بعدين معك، خلص يا ولد عهد، لا تظل تسأل، ساوي اللي قلت لك عليه، يلا همشي. حاضر يا عمي. حنيش نجيب حنيش، باكر رحيل باكر رحيل، على انه عقلي بطل يفهم. مرجانة. اي يعني عندك للسر مكان؟ بيرغم يا عمي قل. اسمعيني يا مرجانة، براسي راي ودي اقلك عليه، وتساوي مثل ما قلك كلمه كلمه. وش سويت يا فرج؟ ما قدرت يا عمتي ما قدرت. وش
شيف ما قدرت. لو انك رحت احد البيار لا بد تشوف احد منهم. ما قدرت اترك النزل. فلاح ورزق الله وناصر بحاطين عربنا وما يخلون حد يبتعد. عمي عرار منبه عليهم ما يخلون احد من العرب يترك النزل. زي تروح عليهم بالليل. بالليل اخاف اضيع يا عمتي وانا ما اعرف بهذه الديره بنوب. انضحت تسال عن عرب عمير. تروح عليهم لا ترجع علينا. خليك غاد عند عمير بس تقول له انه عرار قريب منه وده يغزيه. انقضبني عمي عرار هذه المره يقتلني يا عمتي. قلت لك تروح عليهم لا ترجع علينا. خليك غاد سوي مثل ما اقول لك. ما ودك تشوف مرجانة؟ حاضر يا عمتي حاضر. لما يطب الليل امشي لعندهم ان شاء الله. يا عقيل يا خير يا اخي. انت عينت المراحل ودنا ننزل. اي يا عمير ومو هو بعيد وخير من مراحنا هذا. اي ما قصرت يا اخوي. الحين جاء وقت النوم. تصبح على خير يا اخوي. تلقى الخير يا عمير. وش قلت؟ ما ودك تروح تنام عند هلك؟ بس قبل ما نام ود اعقل ذلولي. اسمي حاني اعقله لك. قم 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 عند هلك يا اخوي. انت ما عليك مني. انت رح نام مثل ما قلت لك ود اعقل ذلولي بروحي. اسمحان خير يا عمي. اقلب جاي. جبت الحنيش؟ حطيته بالمزودة والمزودة خلف الرواق وتعبت بيه لما قضبته يا عمي. زين نشمي نشمي يا اسمحان. الصباح رباح. روح انت الحين نام. تصبح على خير يا عمي. يا فرج تريد مني شيء يا عمي؟ وين ودك التالي الليل؟ علف مشهور بها تراب وحصو وما هو راضي ياكل منه. وده اجمع له عشب نظيف. ما له لزوم. رح ينزع المخلاه من راسه ولا تعلفه الليله. حاضر يا عمي. بس انا وايش بلاك؟ مساك الله بالخير يا عمي. أنا هلكت وتعبت يا عمي. نص سيوف الرجال ودهن صن وصقل. اسمع لزوم يخلص الليلة. أريد كل السيوف ماضيات باكر. زين زين يا طويل العمر. بس خلي فرج يساعدني. أنا وإيش عرفني بشغل الصناع؟ إي هذا مودها معرفة. أنت تحط السيف بالنار وتناوشني إياه وأنا أطرقه. عمي تراهن ما حد ساعدني. تظل السيوف ميد الرجال مثل العصي. فرج تروح مع مطر تساعده وتظلك معه لا تفارقه لين يخلص كل السيوف. وعمي عمير من يروح له ويخبره أنه عرار باكر يغزيه؟ وين عقيل يا سكوت؟ للحين نايم. ليه ما صحيتيه؟ العرب رحيل. يصحى لحاله ولو من صوت البل. مرجانة. إيه يا عمتي؟ قومي صحي عمك عقيل من النوم. حاضر يا روح الحين لعمتك السكوت وصيحي على صوتك وخلها تلفي العان. اصيح وابقى هان ولا اروح غاد؟ روحي صيحي هناك خلها هي اللي تيجي العان. يلا بساعة بساعة. ويلاه يا عم عقيل. ويلاه عقيل يا سكوت. وش في؟ يا ساتر يا رب. عقيل يا رجال. ويلاه. Let me.
بيك يا بعد جدي. عقيل يا ابن والدي. هيا خذ يا سمحة الميت. هات يا عمي. لا تخاف يا عمي عمير، لا تخاف، ما في شيء. اي بالله يا عمي عمير، ما في شيء. زين لعاد يا سكوت، ها انا غالي عندك الحين تطمن. سويتها يا عقيل. يطلع له، يطلع له يا سكوت. ويكاد يطلع له. انت قايمه تعذبيه من ليله العرس، علامكم يا سكوت. اقول يا بنت عمي، وانت اخوي عمير، ودي احكي مع السكوت خلاوي، ودي احكي كلمتين تركونا لحالنا. ما يخالف، ما يخالف. اترك يدي يا عقيل، اتركني. علامك هالسكوت، وش بلاك من حين ما تجوزنا وانت ما تحكي معي؟ قولي. ما ادري، ما ادري. كيف ما تدري؟ قولي اللي بنفسك. عمرها ما صارت بين كل العربان، ما سمعت منك ولا من غيرك كلمة وش رايد شو تجوزين عقيل. بعتهم بي واشتريته من غير ما أحد يسألني، وأنا نهابة سبية. هذه هي السالفة كلها يا سكوت؟ إيه هذه. تريد أكبر منها؟ أنا جيت مع أختي عبيت عمامي، ما جيت منهوبة. تتجوزني ثاني يوم من غير ما أحد يأخذ رأي. حتى أختي ميثا ما فطنت، وكلكم ما فطنتوا، ما همكم إلا حالكم. بسيطة يا بعد شبتي، بسيطة يا الغالية. لا، ما هي بسيطة. أنا بنت شهوان شيخ الضياغم، وأخوي عرار شيخ الضياغم بعد والده. يا سكوت يا بعد شبتي، كل مالي وحلالي إلك، بس لا تزعلي يا قلبي. كيف ما أزعل؟ لو عرار حاضر ما سويتوها هالشكل. ما فات شيء يا بنت العم، اللي تريديه يصير. نقرا الفاتحه من جديد ونفرض السياق، اقلك ونساوي فرح بعد. معمل عم معمل، احد من الرعيان شاف رزق الله وفلاح عند احد البيار، يقول هذول من عيال عرار يا عمي. عقيل يا عقيل. خير؟ وش في يا ابن والدي؟ عرار بديرتنا وعسكر السلطان مارد عند طروشنا. وش تنتظروا؟ شدوا على الخيل. اي سميحان عمي، قل للعرب يبطلون الرحيل ويشدوا على الخيل. هيا سمع يا عمي. حاضر. قوك يا عرار. هلا، انت من انت؟ جايب. ما تعرفني يا عرار؟ ايه انت رداك، تذكرت عقيد عسكر السلطان مالك. ايه رداد، جيتك معاتب يا عرار. لو ايش العتب يا رداد؟ تنزل بجوار السلطان مارد وما تزوره، هذه الاولى. ايه بس انا قصدي حنا كان ودنا وتشد للغارة على صديقه وجاره، هذه الثانية. وثالثة يا ردان، تتزود من مية بياره من دون ما تطلبه. حنا نزلنا هون قبل يومين ثلاث. بعدين وش دراكم انه ودي غزع مير؟ يا ابن شهوان، أمس بالليل وصلت أخبار نزلتك بالجوف للسلطان، وحنا بعد ندري بنواياك. أرسل على رجالك اللي بالروض، خلهم يكفون لأهلهم قبل ما يزعل عليك السلطان ويصير شيء ما يسرك. اسمع،
انت ما يخصك، هذا العيال عمي وانا ادبر حالي معهم. اسمع يا عرار، انت عديت هذا المكان تلقى عسكر السلطان بوجهك. السلطان للحين حاسبك صاحب، ارجع ولا تكسب عداوته. مرجانة، مرجانة. ايه يا عمتي، انتي ناديتيني؟ على من نادي العاد، وش بلاش انت يا مرجانة؟ سامحيني يا عمتي، اجيب لك حطب للنقرة؟ اشوفش بهالايام ما همش الا تحطبين. اسال سميحان عنش يقول لي راح تتحطب. الحطب قليل يا عمتي وحنا محتاجين له. الوين وصلتي مشوارش للحطب؟ وصلت طال عمرك قريب من ديرة الحبايب. شفتي احد من عرب عرار؟ اي بلا، شفت واحدة تحطب مثلي وسولفت معها وعاودت. وش قالت ليش؟ قالت ان رجال اليوم رايحين مع الشيخ عرار يم قصر مارد. وفرج يا حسرتي يسرح مع البل. شايفة عليها يا عمتي فرج يسرح مع البل. الليلة تزوريهم وتاخذين معك هدية لعميرة وتجيبي لي علومهم بالتفصيل. يا ليت، بس اخاف عمي عمير ما يرخص لي. لا تخافي، عمير يدري اني ودي ارسلك. اعملي جهدك تتجنبين شوفة عرار. زين زين. صحة وهنا يا رداد. راهنيك يا طويل العمر. بعون الله ما يمر الهلال غير انكم صلح مع ولد عمك عرار وجيران والطنب عالطنب. جزاك الله كل خير يا رداد. عرار ولد عمنا وحنه ما نعطي بيه ولا هو يعطي بينا مهما صار بيننا من خلاف. وين وده قاضينا يا رداد؟ السلطان ما يسمح له يبعد عن قضاة الجوف، وما دام اني تليها الصلح كل شيء يهون. حياه الله على الحق، حياه الله. ترخص لي يا ابو تاعد. لله، ما تمشي، الطعام على النار جاهز. اسمحان الخير بوجهك يا عمي. اعجلوا بالطعام يا ابوي. على امرك يا جماعه، انا لافي من عند اهلي هالحين، لا تتعبون حالكم. الطعام لمرتك، هي الضيفه ما هو انت، انت من هالدار. اقعد اقعد. تسلم يا طويل العمر. الحمد لله على السلامة يا عرار. السلامة بعيدة عنك وعن ربع أخوك. يا رجل المسامح كريم، اغسل الحقد من قلبك. يحتمون منه ورا سيف مارد ودهم قضوة بعد، يركضون على القاضي يحسبوه يفكهم مني. جالك مرسال من بني عمك. وين هو؟ ضبطوه؟ وكل الله يا رجل، المرسال حرمة، من هو يقدر يصيبها بشر؟ من؟ ميثة؟ سكوت؟ ميثة وسكوت ما يقدرن يزرن بيت أخوهن، يدرون إنه الموت بيه. لعاد من هي؟ مرجانة. مرجانة؟ زين والله، زين اللي عرفوا خاطري واجتهادهم علي يرسلوا لي جاريه من جواريهم. انقلعي من وجهي، انقلعي، ما رديش بوجهك، انقلعي. فرج يا فرج. فرج يا عمي، من حين ما شاف مرجان انهبل انجن، غير الله سبحانه وتعالى يعرف الحين وين هو. ايه ها، طمني يا عمي، كيف كان ملقاك ويا السلطان مارد؟ يا ليتني ما رحت ولا شفت وجهه. قال وده يقيم الصلح بيني وبينهم، يخسه وياهم. سويت مثل ما قلت لك يا عمي. لا يا مطر ما قدرت، لقيت السالفة صعيبة وما تنقال. ليه ما تنقال؟ انت ما ودك تخرب الصداقة بين مارد وعمير؟ اي ودي، بس اخاف ان مارد يكون عارف الحقيقه ويرتد شرها علي. لا تخاف، انا
مهدت للملعوب وخليت رداد يعرف انه في بنت عند عمير تصلح تكون عروس للسلطان مارد، والباقي عليك. وش هذا يا جيرة الله؟ يعلم باسم الزينو. هذه كل العماتي؟ شوفي هالعباية تاخذ العقل وتدلبسها. اقعد، هذه للشيوخ ما هي لك. علم اللي عاد الشيوخ. وش عمتي؟ هذا؟ المن هذه البضاعة اللي تنثرون بيها؟ هذه هدايا من السلطان مارد طال عمرك، دزها الحين. وش هي المناسبة حتى يدز السلطان مارد هدية؟ يا بوي يا ذكر الله يا ذكر الله، اللهم صل على سيدنا محمد. وش هالجمال كله؟ سكوت يا شوق اللي ما ينطفي، وش هذا؟ وش هالحلاوة هذه؟ اقول يا القمر، ليه انت قاعد؟ ما انت شايف السكوت ما جوده؟ تدري يا عقيل، لو ما شفت هالثوب ولبسته كان ما صدقت ان بي مثله. هديت السلطان مارد سلطانة الهدايا، واللي زادها جمال انك لبستيها يا سكوت. وش علمك انت وعمير ما جبتوا منها من الثياب؟ لا يا سكوت، العون ما ينعز عليك الشي، بس صدقيني ما شفت مثلها بحياتي، لا بسواق الجوف ولا بسواق الشام. تدري يا عقيل، حتى حرمة مارد ما شفناها لابسة مثل هالثوب ليلة فرحنا. صحيح يا سكوت، طول الوقت ونسأل روحي ليه السلطان مارد دز هذه الهدية الثمينة. صديقي يحبك ويعزك وأراد يكرمك، هذا هو التفسير يا عقيلي. على كل حال، مارد دز ورا عمير، وعمير رايح له باكر يوم يعاود نعرف وش هي السالفه.